الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا اللقاء المتجدد. ما كنتش كنتخيل في يوم من الأيام أنني غادي نضطر إلى أنني ندير واحد الفيديو اللي غادي نتكلم فيه على العنصرية في دولة من الدول العربية تجاه الأجانب. ولكن للأسف الشديد هناك عنصرية حقيقية تمارس ضد الأفارقة اللي جاوا من جنوب الصحراء في تونس. وهذه المسألة هذه لا يمكن أن نسكت عليها أيها الإخوة أيتها الأخوات. يعني ما يمكنش نسكتوا على هذه المسألة هذه بتاتا. علاش؟ لعدة اعتبارات. الاعتبار الأول هو أننا حنا مسلمين. حنا كمسلمين ما عندناش فرق بين عربي وأعجمي إلا بالتقوى. ما عندناش فرق بين أبيض وأسود إلا بالتقوى. حنا ما كنفرقوش بين الناس باللون ديال الجسد ديالهم. شيم المسلمين وقيم المسلمين لا تسمح لهم أنهم يكونوا عنصريين. ولهذا ما يمكنش تجي عندي تقول لي انا مغربي ولا جزائري ولا تونسي ولا ليبي ولا موريتاني انا عنصري ضد السود، ولا انا عنصري ضد الافارقه اللي جايين من جنوب الصحراء. لهذا يعني بعض الظواهر العنصريه اللي كنلقاوها سواء في المغرب ولا في الجزائر ولا في ليبيا ولا في موريتانيا، فهاد الظواهر هذه مرفوضه بتاتا. ما يمكنش نقبلوها كمسلمين وما يمكنش نقبلوها كعرب، لأن أيضا ليس من شيم العرب أنهم يكونوا عنصريين. بالعكس، العرب كانوا يستقبلون الأجانب ويكرمونهم كضيوف، وكانوا كيوفروا لهم كل الوسائل ديال الراحة وديال الاستجمام والأكل والشرب حتى يرتاحوا ومن بعد يمشيو. وإلا شي واحد فيهم حب يستقر كيخليوه يستقر. فلما كيجي قيس سعيد وكيتكلم على مؤامرة ديال الأفارقة ديال جنوب الصحراء تستهدف تونس، والهدف ديالها هو ما عرفت شنو زعزعة الاستقرار وتغيير العرق التونسي وما عرفت شنو. يعني السيد دخل في مرحلة الهذيان. دابا خرج من المرحلة ديال التخرميز على المستوى السياسي، لان شيامات ولا هي كيدبز استقبل البوليزاريو، رد تونس مقاطعه تابعه للجزائر. الان ما دام انه هو ماشي بحال الجزائر، ما عندوش ديك القدره على انه يقول بان ليبيا هي العدو باش يبرر الازمه الاقتصاديه والاجتماعيه والسياسيه والروينه اللي نوضها في تونس من بعد الانتخاب ديالو. بقى كيمصدعهم بالقوميه وكيهضر ونحرر فلسطين وما شنو، ما حرر لا فلسطين لا تونس. بالعكس، يعني رد تونس عقود الى الوراء. لا يعقل ان تونس اللي كان يضرب بها المثل في العالم العربي لانها نجحات في الربيع العربي، ولانها اسست لدوله فيها حريه، فيها ديمقراطيه، فيها عداله اجتماعيه، فيها كرامه، فيها دستور، فيها برلمان منتخب، فيها رئيس منتخب. ردها عقود الى الوراء. ما بقى حتى شي واحد كيثيق بتونس، حتى ان هو بنفسه لما بغى ياخذ ديون من المؤسسات الدوليه، هذيك المؤسسات الدوليه ما بغاتش تعطيه لي كريدي، فمشى وهز ديك تونس وردها مقاطعه تابعه للجزائر، واذعن واستسلم للكبرانات في الجزائر. وبالمقابل الكبرانات كيخلصوا له الموظفين وكيخلصوا له الامنيين وكيخلصوا له البوليس وكيخلصوا له الدرك وكيخلصوا له الاذناب ديالو اللي تابعين ليه واللي كيوافقوا على السياسه اللي متبعها في تونس.
وناض واستقبل البوليزاريو حتى يرضي أسياده في قصر المرادية. فالسيد لقى راسو هو في واد والشعب التونسي في واد آخر. الشعب التونسي ما مسوقوش، ما تايقش به، ما كيهموش، لقى راسو لا يسمن ولا يغني من جوع. فكان لزاما عليه أنه يلقى شي حاجة باش يلهي بها الشعب التونسي. فناض خرج هذه القضية ديال بأن كاينة مؤامرة على تونس، وهذه المؤامرة هذه من طرف الأفارقة ديال جنوب الصحراء، وبأنها تستهدف التوانسة، وبأن الدولة التونسية والتوانسة خصهم ينوضوا ويواجهوا هاد الأفارقة السود هادو. في حقيقة الأمر شنو واقع أيها الإخوة أيتها الأخوات؟ اللي واقع هو أن فعلا كاينة هجرة ديال الأفارقة ديال جنوب الصحراء نحو تونس، نحو المغرب، نحو الجزائر. علاش؟ لأن هاد الناس هادو باغين يمشيو لأوروبا. هادو لا تهمهم لا تونس لا المغرب لا الجزائر. هادو باغين يعني كيستعملوا المغرب والجزائر وتونس كمعبر. هما باغيين يقطعوا يمشيو للضفه الاخرى، باغيين يمشيو لاوروبا. الوجهه ديالهم هي اوروبا. بحال فرنسا ايضا عندها هجره ديال الناس كيجيو لفرنسا، باكستانيين، افغانيين، بزاف ديال الاجناس كيمشيو للشمال ديال فرنسا وكيبقاو في الشمال ديال فرنسا. وهما الهدف ديالهم اشنا هو انهم يمشيو لانجلترا، باغيين يعبروا لانجلترا. شحال هاد الاعداد؟ الارقام الرسميه كتكلم على 22,000 حتى 30,000. خليها يا سيدي 30,000. هاد الناس منين كيدخلوا؟ هاد الناس كيعبروا الحدود الليبيه التونسيه. كاين ايضا ناس كيدخلوا من الحدود الجزائريه. الدوله التونسيه مستقبله ايضا ناس بطريقه شرعيه. كاين الافارقه من جنوب الصحراء اللي دخلوا لتونس بطريقه شرعيه، عندهم الكارت السيجور ديالهم، عندهم الوراق ديالهم. كاين طلبه، لان هذيك 22,000 اللي تكلمنا عليها الارقام الرسميه كتقول بان كاين 5,000 طالب. فالخطاب العنصري الرسمي اللي تبناه قيس سعيد وتبناته الدولة التونسية بغينا ولا كرهنا، بدا كيتفعل على أرض الواقع، وبداو المضايقات كيتزادوا وكيرتفعوا ضد الأفارقة اللي جايين من جنوب الصحراء. فبداو الأفارقة كيطالبوا من الدول ديالهم أنهم يتدخلوا لدى السلطات التونسية باش يحميوا المواطنين ديالهم، ولا على الأقل يعاودوا ياخذوا المواطنين ديالهم. علاش؟ لأن هذيك المضايقات بدات كتمس حتى الأفارقة اللي هما متواجدين في تونس بطريقة شرعية. والغريب أنه كانت موجة مواكبة من طرف بعض التوانسة أيضا ضد هاد الأفارقة هادو. لما كتكون واحد الهجرة غير شرعية ولا هجرة غير منظمة، لما الدولة ما كتقومش الواجب ديالها نحو المهاجرين اللي كيجيو عندها البلاد، كيوقعوا المشاكل. الناس بصفة عامة كتخاف من الآخر. لما كتشوف التقاليد ديالو، لما كتشوف العادات ديالو، لما كتشوف الطقوس ديالو مختلفة، فكتخاف منه. فحتى يعني يتم الاندماج ديالهم في المجتمع بواحد الشكل عادي، فهذا كيتطلب سياسة ممنهجة من طرف الدولة. ما يمكنش تجيب الناس وتخليهم دايعين في الزناقي وانت ما دير لهم لا مأوى لا والو فين تجمعهم. ناس ما عندها ما تاكل ما تشرب، ما عندهاش فين تنعس. فحتما واحد ما عندوش ما ياكل خصو يمشي يقلب على الماكله، اما يعطيه واحد ما ياكل، واما غيمشي يسرق، واما غيمشي يبيع شي حاجه اللي ما عندوش الحق يبيعها. الحدود نفس الشيء. الحدود هذا من واجب الدولة التونسية. الدولة التونسية هي اللي خصها تمشي وتحمي الحدود ديالها. إذن كان جديرا بقيس سعيد وبالحكومة التونسية أنها تدير سياسة مدروسة وممنهجة لدمج الأفارقة اللي جاوا من جنوب الصحراء المتواجدين في تونس بطريقة شرعية.
الاخرين اللي متواجدين في تونس بطريقه غير شرعيه، من حق الدوله التونسيه انها تهجرهم، وهذا امر صعب. والان الدول المغرب العربي بدات كتفهم هذاك الشيء اللي كيعيشوه الدول الاوروبيه مع المواطنين ديالها، لان المغاربه والتوانسه والجزائريين متواجدين ايضا بشكل كبير في الدول الاوروبيه، سواء بطريقه شرعيه ولا بطريقه غير شرعيه. كاينين دي كلونديستان مغاربه، كاينين دي كلونديستان توانسه، وكاينين دي كلونديستان جزائريين في الدول الاوروبيه. ومن الصعب على هذه الدول الأوروبية أنها تهجرهم، لأن هاد المهاجرين الغير شرعيين لما كيوصل لأوروبا كيلوح الباسبور ديالو، كيلوح الأوراق ديالو، ما كيخليش فوق منه الأوراق، باش حتى إلا شدوه البوليس ما كيعرفوش هو من أي دولة. إذن أيها الإخوة أيتها الأخوات، مسؤولية التواجد ديال الأفارقة ديال جنوب الصحراء في المغرب العربي وخاصة في تونس راه من مسؤولية قيس سعيد والحكومة ديالو. ما يمكنش قيس سعيد يستعمل هذا المشكل ديال الهجرة ديال الأفارقة ديال جنوب الصحراء في تونس كوسيلة للهروب إلى الأمام. سي de la fuite en avant, c'est une diversion. مستعملها فقط باش يغطي على المشاكل اللي كتعرفها تونس، لا من الناحية الاقتصادية ولا من الناحية السياسية ولا من الناحية الاجتماعية، واللي ما قدرش يلقى لها حل. الحل الوحيد السي قيس سعيد هو أنك إما تعود إلى الديمقراطية من جديد، تعود إلى الأحزاب من جديد، وتعود إلى الحوار الوطني من جديد، وإما أن تنسحب. باش ما نطولش، اللي بغيت نوصل هو أن احنا كعرب وكمسلمين وكأمازيغ دائما وأبدا كنا كنستقبلوا العنصر الأجنبي. إلى الدولة ما دارش الواجب عليها، فاحنا كمواطنين خصنا نديروا الواجب اللي علينا ونساهموا بقدر الإمكان في إدماج هاد المواطنين. رحنا عندنا واحد القوة كبيرة ديال الإدماج كعرب وكمسلمين وكأمازيغ. إذن أتوقف عند هذا الحد، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله.